دوري، روحي تمشي مع يما، روحي روحي تمشي مع يما. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وش راكم يما؟ كي راكم الزينات؟ وش راكم يا طيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين وماشطين ومهنيين ومغنيين، وربي مفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا رب العالمين. صباح الخير عليكم، صباح الخير والربح والسعادات على بناتي الطيبات، صباح الخير على الزينات، صباح الخير على الوردات، صباح الخير على الناس اللي تحب لنا الخير وتحب للناس الخير، صباح الخير على القلوب البيضاء، صباح الخير على اصحاب النية والطيبة، صباح الخير على الناس اللي تحبنا من قلبها، صباح الخير على الناس اللي تسعد قلوبنا بكلمة طيبة، صباح الخير على بناتي وخياتي وامهاتي وين كانوا وسط كانوا. وش راكم؟ توحشتكم، يتوحشكم الخير والرباح. ونوضي يما، نوضي تجي بنتي، نوضي نوضي تجي بنتي وتجي حبيبتي. رب الخير لا يأتينا إلا بالخير، وتبات نار يما تصبح رماد، وما ينغلق باب يا الزينة. وشنو ما ينغلق باب حتى يفتح ألف باب رب العالمين. ولعله خير وعساه خير ولسوف يعطيك ربك فترضى. حبيبة قلبي، نوضوا يما، صباح الخير وصباح السعادات والفرحات والطيبات على بنياتي وخياتي. المهم اليوم جبت لكم روتين، درت لهم يا اختي نظام النصف طيبات ماشي كامل طيبات. واليوم نهضروا شوية ورحنا شفنا الكباش الخرفان يا البنات وخياتي. واش نقول لكم، واش نحكي لكم، راه غير طاش ما طاش اخوتي، 18 17 11 12 11 و 12 شوية قلال، بصح 17 و 15 وطلع منهم بزاف، وزيدوا العين 20 25 22. وانا خيتكم الله المستعان يا البنت وخياتي، خيتي الله يحنن القلوب، وخيتي وكا عيد وعواشر يا ناس، عيد وعواشر ومغفرة كما قال لك، والناس يحاولوا يديروا الخير. قبل ما ننسى بالنسبة للصايمين، صيامكم في الجنة حبيبه قلبي، والله يثبت الاجر لينا وليكم ان شاء الله يا ربي. المهم قلت لكم اش كنت نقول، نخيتكم راحت بنيه دوك تجي. قلت لكم يا البنات وخياتي اللي نظام الطيبات يا اختي، نظام الطيبات، نظام يا البنات وخياتي. حنا من بكري ناكلوا البطاطا، هي صح حنا نديروا معاها شوية، بصح نحكي لكم على ذي حوجه وجاج، نقول لكم على الدجاج. ملي قال الدجاج ماشي مليح يا البنات وخياتي، وفيه وياكل ذيك وياكل ذيك يا اختي، وانا غشيتو يا البنات وخياتي. انا بالنسبة للفارينه من الاول يا البنات وخياتي منقصه، نقص الفارينه، ندير غير حبه هكذا حلوة بالفارينه معليش، بصح la plupart نعجن بالقمح، راكو تعرفوني، ولا سميد وقمح، فهمتوا؟ انا من الاول ما يحصروها، ملي سمعنا بلي الفارينه تضر، ماشي غير من نظام الطيبات رانا يحصراه. بصح يا البنات وخياتي انا في داري نحاول نقص، ما نديرش دائما فارينه، شتوني. بالنسبة للدجاج قلت لكم لا عفتو وكرهتو، وكي كرهتو يا بنت خياتي واش فهمت، واش استنتجت؟ استنتاج ام سامي، استنتاج نتائج الحرب العالمية. المهم نقول لكم، حبيت نسالكم انتم ثاني ولا غير انا، عندكم هذاك اللي تقول له نوض تقرا، يقول لك استناي ندوش، ومن بعد يقول لك استناي قبضتني الحمى، ومن بعد تقول له نوض تقرا، استناي نروح برا ندور شوية، ومن بعد تقول له نوض تقرا، يقول لك استناي شوية يما، ما تعشيتش. المهم يجيب لك كاع كما قال لك الاخرين في خطره، استناي. عندكم انتم من ولا غير انا؟ انا كي نقول لكم نوض تقرا، استنى يما نروح ندوش ما دوشتش، استنى يما نروح نريح ما فطرتش ما تعشيتش، استنى يما كاش ما نشري لك. كاش ما نشري لك يا البنات خير. المهم الله المستعان، واش نقول لكم يا البنات، خليها على ربي، خليها على ربي. والله ينجح وليداتنا في ال BEM، شهادة ال BEM الله يسهل لهم ان شاء الله، يشرح صدورهم للتعليم. اللهم يا رب اجعل لهم كل صعب سهلة يا رب العالمين. والله ينجح وليداتنا ويفرحنا بهم ان شاء الله يا ربي. المهم قلت لكم اليوم درت لهم يا اختي النصف طيبات، بطه مقلية من الطيبات، يعني تقولي ما نقول لكم. ودرت لهم البايلا، البايلا بالسباغيتي. بدات تقولي ام سامي ان خيتك ما تعرفيش تاكل بايلا بالرز. يا اختي راني عارفه يا اختي، وغير قلتي لي يا اختي، وغير وريتي لي زعما البايلا بالرز وكراني عارفه. لكن انا اليوم يا اختي جا على خاطري نديرها لهم بالسباغيتي، وجات تتغير وجات تتغير. انا ولادي يبغوا سباغيتي وعندي شحال ما درتها لهمش، اذا درت لهم البايلا وجات شابه ما شاء الله. يعني كيما تشكشوكه طوماطيش نديرو، كيما نديرو la sauce كيما هكذا. درت la crevette هذيك طيب هكذا مع كي نقلات، درت لها la sauce، الثوم، الطوماطيش، الفلافل كما تعرفوا هكذا، وذاك اللي كان حضرته هو الاول باه يطلق يا خياتي. المهم وفيضت السباغيتي بالملح والزيت، ومن بعد كي فاض درتها عليهم، كي طابو درتها عليهم وجات ما شاء الله ها بالنية. جات واحد السباغيتي تغير. هذا ما يبغوا انا ولادي يبغوا هذا السباغيتي وما نديروها دائما. هو في نظام الطيبات واش يقول لك؟ القمح نحو الفارينه. انا يا البنات وخياتي من بكري منحي الفارينه الحمد لله. انا نحاول صح ما نقدروش نحو يعني 100%، بصح نحاولوا. انا من بكري ندير القمح، ندير الشعير، ندير خبز السميد، فهمتوني؟ خاصة القمح. اللي يعرف ام سامي ويعرف قناتي باللي طيابي خبزي بالقمح، بالحبه الكاملة. انا نشري مرحة، ما نشريش باكيات يا بنات وخياتي. يقولوا واش من نوع الفارينه؟ انا نشري سميد مرحة يطحن لك ويمد لك حبيبه قلبي. انا كنت ندير لكم الروينه لا تشفاو، انا ندير الروينه ومازالت لحد في داري، ومن ذاك كي نقعد وما نصيبش عليها وين وتهفالي يا اختي وتهوالي على حاجة حلوة، نوض نرون شوية غير بشوية نتاع يا ربي نتاع ما، وندير شوية تاع شوية ملح، وندير شوية تاع شوكولا، نزينها بشوية شوكولا وشوية تاع مكسرات، وتجي تغير حبه قلبي. انا هكذا نحاول. المهم قلت لكم بالنسبة لنظام الطيبات، الفارينه من الاول حنا منعينها، نزيدوا واش هو منع قولوا لي الدجاج. هنا نديروا ال pause ونديروا ال point. انا يا البنات وخياتي كنت الدجاج ما نكذبش نطيب به لانه ما صبناش البديل، والبديل غالي، ويقولوا اللحم غالي يا البنات وخياتي، ما نكذبوش على رواحنا. اذا واش كنت نجيب؟ الدجاج. والدجاج ما كنتش نشريه من والا، كنت نشري من عند واحد يعني كما حنا نقولوا الدجاج تاعو بنين، ونعرفوا باللي ماشي هذاك اللي يجي خشين وكاع، نشري غير الدجاج ذاك الصغير، فهمتوني؟ لكن كي قالوا يا اختي شتا ياكل واش ياكل، اختي ما نكذبش عليكم عفتو يما، بديت ما ننجملوش. وما كي حبست الدجاج يا بنات خياتي راني نخليه غير من ذاك لذاك، يعني حتى نتوحشوه، نحوه شوية من نظامنا الغذائي اللي كل يوم دجاج. انا نشوفوا خطا نجيبو ال thon، خطا نجيبو السردين، خطا نديرو اللحم، خطا نديرو غير خضره. المهم بالنسبة للخضره، الخضرة يا بنات خياتي احنا من الاول ناكلو بطاطا، ناكلو ال courgette، ناكلو الزروديه. بالنسبة للورقيات من ذاك لذاك، يعني احنا ماناش فهمتوا، احنا الجزائريين اكلنا متنوع. بالنسبة للبصل قال لك ما تاكلوش البصل، هو يقصد البصل ني خضر. بالنسبة للمصريين ياكلوا كما قالوا هما فحلي بصل، يضربوا هكذا وياكلوا هكذاك خضر. احنا لا ما عندناش هذا بزاف، فهمتوني؟ احنا كنا ناكلوا بصل هذاك الاوراق من ذاك وقته، لكن البصل هكا حبه ونقسموها هكا ونخبطوها ونعطوها ما عندناش يا البنات خياتي. احنا البصل والثوم داينهم منكهات للماكله، احنا نطيبوا بهم. وهو هكذا قال بالنسبة للسيد للدكتور ضياء العوضي ربي يرحمه. المهم هذا هو نظام الطيبات، احنا من بكري نتمشاو عليه، مش جديد علينا، فهمتوا؟ مش جديد علينا غير. وشوفوا كل انت منك روحك تعرفي الماكلة اللي تضرك والماكله اللي كانوا ياكلوها جدادنا، كانوا ياكلوا القمح، كانوا ياكلوا الخضر، البطاطا الاخرى، كانوا وينوعوا خطره كذا خطره كذا. هذه هي يا البنات وخياتي. المهم عندك قلت لكم الحاجة اللي نحيتها بزاف، نحيت الدجاج والبيض، راني ناكل، راني نجيبهم كما حنا نقولوا من ذاك لذاك. غير هكا حلوة ولا كاطو كاع. راني نحاول يا بنت خيتي نجيب دجاج العرب وبيض العرب، نشري نمشي كي نصيب هذوك تاع برا اللي يبيعوا برا نشري. المهم يا اختي واليوم درت له غسله، جا وقته اليوم ولازم الفريجيدير يا بنت خياتي راهو يلم الجراثيم كما تعرفوا. هذه حاجة طيب لازم يكون دائما نقي، لازم دائما تحطي خضرتك ولا ماكلتك ولا على النقا حبيبه قلبي. اذا درت له غسله هكذا بالخل يا البنات وخياتي، مسحته زين زين، نحيت هذيك الحاجة اللي فاسدة، حاجة تقرا الدواء من ذاك. كاين شي ديور تلقاي الدواء من ذاك لذاك، وشفتوه حنا ننساوه من ذاك، تلقاي بدا périmé ومازالو محطوط فم الصوالح. كيما تكوني مخبيه كاش ماكله كاش تلقاها périmée، ارمي ارمي حبيبتي، ارمي عليك كما حنا نقولوا، يعني من ذاك لذاك سمانه كما حنا نقولوا اضربي له هكذا مسحه خفيفة هكذا، بلا انا غير بلا ما بلا والو، غير مسحه. درت له مع الاول ايزيس ومن بعد درت له مسحه خل، وشوفي بدا ما شاء الله. وستفت خضرتي، ستفت الفاكهة نتاعي، جات ما شاء الله كما كنت تشوفوا، يعني محلى النقاض وكان يبقى ومحلى الراجل اللي يجيب النفقة حبيبه قلبي، خلوها اماتنا وجداتنا. المهم شنقولوا ثاني؟ قولوا يا بنات خيتي شتنقولوا اليوم. وين رحت يا ام سامي؟ اليوم يا بنات خياتي ديت البنات ورحت للباب الزوار، للمجمع تاع باب الزوار او المول تاع باب الزوار او المهم تاع باب الزوار. اذا رحنا وين يبيعوا المول تاع باب الزوار، البنات حبوا شي صوالح ومن ذاك يديروا promotion كيما حنا نقولوا، كنت تعرفوا يجيبوا حوايج وينقصوا لهم. اذا رحت انا والبنات ثم شراو شي صوالح هكذا وجوزنا نهار وجينا حبيبه قلبي. ويبيعوا ما شاء الله، خاصة البنات اللي يبغوا يتقضوا من باب الزوار، جابوا صوالح تاع الصيف شابين حبيبه قلبي شابين، فهمتوني؟ احنا باب الزوار ماشي من ذاك لذاك، من ذاك لذاك. البنات كما تعرفوا اللي عندها البنات يحبوا ثم يروحوا، وحنا قريب هذا ال centre commercial قريب لينا حبيبه قلبي، قريب للبليده. اذا نروحوا ليه من ذاك لذاك، نشوفوا زارا واش جابت، نشوفوا وايكيكي واش جابت، نشوفوا بولاندبير هذيك نشوفوا واش جابت. البنات يعرفوا هما يقولوا لي البنات وخياتي. المهم يجيبوا شي صوالح شابين للبنيتات هكذا، même للذكورة كاين صوالح شابين. المهم شابين و la matière تاعهم شابه، فهمتي؟ يعني تداوم، وهذه عن تجربه. انا ثم من ذاك تشري ماريا ولا عابر، الحاجة تداوم، الحاجة تسوي شحال وانت تغسلي وتلبسي، تغسلي وتلبسي وتبقى كيما هي، فهمتوني؟ في الاخير نتمنى يعجبكم الفيديو. جمجمولي جمجمولي، سلام.